Bonjour tout le monde, j'espère que كامل راكم bien, كامل en bonne santé. Bon, le cours تاع اليوم راح يكون على les équilibres d'absorption. كما شفتوا la fois passée هدرنا على l'absorption, شفنا la différence entre l'absorption et l'adsorption. هدرنا تاني على la différence ما بين l'adsorption chimique et l'adsorption physique. Mais اليوم راح يكون le cours un peu différent. غادي نهضروا على les équilibres d'absorption واللي يكون فيهم plusieurs théories. Bon, les étudiants اللي يقراو master 1 génie chimique et master 1 génie de l'environnement غادي يشوفوا هاد لو كور في لو موديول تاع adsorption et séparation membranaire واللي غادي يشوفوا فيه 3 théories. غادي يشوفوا فيه la théorie de Langmuir, la théorie de Friedrich et la théorie de BET. Bon, le cours تاعنا اليوم راح يكون spécialement على la théorie de Langmuir ou bien نقولوا لها l'isotherme de Langmuir. بون هذا لونغمير سي ان سافون يعني عالم اللي دار لنا هذا النظريه وهذا النظريه ترتكز على 4 تاع لي زيبوتيز يعني 4 تاع الاقتراحات وبيان الاحتمالات. بون غادي نشوفوا شاك هيبوتيز وغادي نشرحوا كل وحده فيهم. نبدو بالهيبوتيز الاولى. Bon, هنا قال لنا chaque site ne peut fixer qu'une seule molécule. Donc, l'adsorption s'effectue suivant une couche monomoléculaire. C'est-à-dire, هنا عندنا le solide. هذا le solide وهادو les sites اللي غادي تصرى فيهم l'adsorption. يعني الأماكن اللي غادي تصرى فيهم l'adsorption. سميناهم في le cours la dernière fois ثغرات ou bien les interstices. Par exemple, كنت تشوفوا le charbon يعني الفحم غادي تلقوا فيه ثغرات. peut-être ما يبانولكمش mais فيه هادوك الثغرات غادي تصرى لنا l'adsorption du gaz. Bon, l'hypothèse تاع لونغمير شا قال فيها؟ هنا عندنا هذا لو سوليد وعندنا فيه هاد لي سيت. بون l'adsorption غادي تصرى في شاك سيت مي كل سيت يعني كل مكان من هذو ينجم يأبسوربينا اون موليكول وحده فقط. يعني هذا ما ينجمش يأبسوربي دو موليكول او بيان بلوس. كل مكان من هذو يأبسوربي وحده. يعني اذا مثلنا هنايا غادي هذه باغ اكزومبل تجي هنايا هاد لا موليكول تصرى لها لادسوربسيون في هذا اي انسي دو سويت يعني كيما هكا. دونك بويسك كل مكان من هادو ينجم يأبسوربي موليكول وحده برك دونك غادي تصرى لنا هنايا تشكل تاع واحد لاكوش يعني طبقه. هاد الطبقه تكون وحده برك بويسك غادي تصرى ادسوربسيون تاع اون سول موليكول في شاك سيت. اذا باغ اكزومبل كان عندنا دو موليكول يعني هذا المكان ينجم يأبسوربي دو موليكول او بيان 3 وهذا لا ميم شوز اكسيتيرا يكون عندنا بلوزيور كوش يعني تتشكل لنا طبقات متعدده. مي على حسب لونغمير وفي هاد ليبوتيز غادي تتشكل لنا طبقه واحده بويسك لادسوربسيون غادي تصرى الموليكول وحده في شاك سيت. دونك هذه هي ليبوتيز الاولى. نفوتوا ليبوتيز الزوجه. بون دوزيامون قال لنا tous les sites sont identiques يعني هاد الاماكن اللي هضرنا عليهم كامل متشابهين ما كانش اون ديفيرونس ما بين هذه وبين دي وبين دي كامل كيف. l'hypothèse الثالثه قال لنا l'existence d'un équilibre dynamique entre les molécules qui se fixent sur la surface et celles qui quittent la surface. يعني في هاد ليبوتيز قال لنا غادي يصرى ان اكيليبر ديناميك واحد التوازن اللي سميناه اكيليبر ديناميك. حنا من نسمعوا كلمه اكيليبر ديناميك نروحوا لواحد كومون ديراج اقتراح او بيان واحد النظريه صغيره. من يكون اكيليبر ديناميك غادي يصرى لنا دو زاكسيون يعني غادي يصرى لنا زوج صوالح. غادي تصرى لنا ادسوربسيون اي ديزوربسيون دو غاز او ميم طون. يعني غادي تصرى لنا لادسوربسيون عمليه الادميساس ولا ديزوربسيون اللي هي العكس تاعها في نفس الوقت. و او ميم طون قلنا تصرى في نفس الوقت. وتاني غادي يكون عندنا المردود تاع لادسوربسيون ولا ديزوربسيون هو نفسه. كيفاش هذا؟ دونك حنا مثلت لكم هنا لو سوليد
باغ اكزومبل قلنا هنا عندنا لابسوربسيون تاع 3 تاع لي موليكول، ياك هادو 3 1 2 و 4 راهم على السطح، وعندنا هادي 3 و 5 راهم اور، يعني راهم عاد ما صراتلهمش لابسوربسيون. حنا في ليكيليبر ديناميك قلنا غادي يصرالنا لابسوربسيون لا ديزوربسيون في نفس الوقت، وقلنا بلي المردود يكون نفسه تاع لابسوربسيون لا ديزوربسيون. كيفاش هادي؟ اذا باغ اكزومبل صرات لنا هنا 3 و 5 غادي تصرالهم لابسوربسيون، يعني غادي يجوا هنا على السطح، في نفس الوقت 1 و 2 ولا 1 و 4 غادي يخرجوا على السطح، يعني غادي تصرالهم لا ديزوربسيون. وركزوا معايا وقلت لكم هنا 3 و 5 يدخلوا، يعني تصرى لابسوربسيون، ال 1 و 2 ولا ال 1 و 4 و بيان 2 و 4 غادي يخرجوا تصرالهم لا ديزوربسيون بنفس العدد. يعني اذا كان باغ اكزومبل هنا نزيدو موليكول واحده اخرى، نقولوا باغ اكزومبل هنا عندنا موليكول 6 غادي تصرى لنا لابسوربسيون تاع 3 تاع لي موليكول، دونك لا ديزوربسيون غادي تصرى ثاني بثلاثه تاع لي موليكول. يعني اذا تابسوربت 3 6 و 5 لا ديزوربسيون غادي تكون 1 و 2 و 4 بنفس العدد. سي بور سا قلنا غادي يكون عندهم نفس المردود. دونك ليكزيستونس دان ايكيليبر ديناميك تعني زوج صوالح غادي تصرى لابسوربسيون لا ديزوربسيون في نفس الوقت، ويكون عندهم نفس المردود بنفس العدد اللي غادي يصرى لا لابسوربسيون تصرى لا او ميم طون لا ديزوربسيون. وهنا وضحتها لكم اكثر. يعني 3 و 5 اللي كانوا هنايا صرات لهم لابسوربسيون باردون، وصرات ال 1 وال 4 اللي كانوا هنا لا ديزوربسيون، يعني زوج دخلوا وزوج خرجوا. نفوتو la quatrième hypothèse et la dernière. هنا قال لنا il n'y a pas d'interaction entre les molécules adsorbées. يعني كنا نجي نشوفو هنا في لا سيرفاس تاعنا، يعني في السطح تاع لو سوليد، باغ اكزومبل هنا عندنا ال 1 و 2 و 4. il n'y a pas d'interaction، يعني هنا ما غاديش يصرالنا تفاعل ما بين ال 1 و 2 و بين 2 و 4، ما يصرى بيناتهم لا تفاعل لا تجاذب. دونك تو سامبلومون هادو هما لي 4 هيبوتيز اللي مذكورين في لا تيوري دو لونغمير. دونك نفوتو دروك حاجه واحده اخرى، واللي هما القوانين اللي تستحقوهم لي زيكزارسيس تاع لابسوربسيون ou bien plutôt في ليزوتيرم تاع لونغمير. دونك نبدو بلي لوا. هنا قالوا لنا ليزوتيرم دو لونغمير est représenté par les équations suivantes. دونك هنا ليزوتيرم تاع لونغمير نمثلوه بزوج تاع لي لوا. دونك غادي نديطايو كل وحده فيهم. نبدو بالاولى. الاولى هي v sur v1 égale kl fois p sur 1 plus klp. بون نشوفوا كل بارامتر شا يعني. هنا عندنا لو في، هذا لو في هو لو فوليوم دو غاز ادسوربي، يعني الفوليوم تاع الغاز اللي غادي تصرالو لابسوربسيون. لو في ام سي كوا؟ لو في ام هو لو فوليوم كي سوري ادسوربي ou bien نقولوا عليه سي لو فوليوم نيسيسار بور فورمي اون مونوكوش كومبليت. يعني شا يعني لنا هذا لو في ام؟ بون اذا كان عندنا هنايا باغ اكزومبل هذا هو لا سيرفاس تاعنا، هذا هو السطح، وعندنا 3 موليكول راهم على السطح، يعني صرات لنا اون ادسوربسيون دو 3 موليكول. لو في ام شا غادي يمثل لنا؟ لو في ام غادي يمثل لنا لو نومبر او بيان لو فوليوم تاع هاد لي موليكول اللي راهم اور، اللي اقتصر لهم لادسوربسيون باه هنا تتشكل لنا اون كوش، باه تكون هنا عندنا اون مونوكوش. دونك في ام هو لو فوليوم تاع لي موليكول باردون اللي لازم تصرى لهم لادسوربسيون باه يتشكل لنا على السطح اون مونوكوش، يعني يولوا كيما هاك. هذه هي اون مونوكوش. Et concernant KL c'est la constante de Longmire. Donc قبل ما نفوتو لا دوزيام لوا، واحد لا رومارك كاينه هنا في هاد لا لوا. هنا قلنا صح KL كونستانت، البي هي لا بريسيون داكور، مي هنا قلنا الفي سور في ام. بون في لي زيكزارسيس هاد الفي والفي ام يعني هاد لي دو بارامتر تقدروا تلقاوهم متبدلين، يعني تقدروا تلقوا في قانون هنا ما كانش الفي والفي ام، تلقوا ان اوتر بارامتر. باغ اكزومبل في بلاصه لو في تقدروا تلقوا لو ام يعني لا ماس دو غاز ادسوربي، تقدروا تلقوا اوسي ان يعني لو نومبر دو مول دو غاز ادسوربي، و بارفوا تلقوا في لي ليف تلقوا هنايا كو.
دونك هنا هاد لا لوا سيرت هنا ما تبدلش، مي هاد لي بارامتر يقدروا يكونوا متبدلين. دونك نتوما على حساب ليكزارسيس تحطوا في لا لوا تاعكم. نفوتوا لا دوزيام لوا واللي هي P sur V égale 1 sur VM fois KL plus P sur VM. دونك غادي تقولوا لي شنو الفرق ما بين هذه وهذه، وين تنخدموا بدي وين تنخدموا بهذه. دونك تو سامبلومون هاد لا لوا ما هي الا لا ديمونستراسيون تاع هاد لا لوا ياك. دونك نتوما في لي زيكزارسيس غادي سوا ما يقولوا لكم لونغ مير وما يعطوكمش ميم با لا لوا، دونك ما يعطوكم لا هادي لا هادي، او بيان تلقوا في لي دوني عاطينكم هاد لا لوا. ولا فوت اللي يديروها لا بلوبار دي زيتوديون سورتو اذا كانوا عاطينهم هاد لا لوا في لي دوني باردون، يروحوا ديريكتومون يعوضوا في هادي ومن بعد كينا يحصلوا ما يلقوش كيش يخرجوا لي كونستانت اي تو. دونك نتوما في لي زيكزارسيس كو سو سوا عطاوكم هاد لا لوا او بيان ما عطاوها لكمش، تروحوا تخدموا بهادي. هذه هي اللي نحلوا بها لي زيكزارسيس تاعنا. دونك نتوما سوا تحفظوا هاد لا لوا، سوا تكونوا تحفظوا هذه واللي تعرفوا لا ديمونستراسيون يعني كيش توصلوا لهذه. وغادي نشوفوا دروك لا ديمونستراسيون تاعها. دونك شوفوا لا ديمونستراسيون تاع هاد لا لوا لي تري سامبل، كل واحد عنده لا ميثود تاعه. دونك شوفوا نتوما اللي تجيكم سهله. بون انا جي بروبوزي هادي في سور في ام، يعني هاد لا لوا اللي تكونوا عارفينها جو تحطوها هنايا. قلنا هي كا ال فوا بي سور 1 بلس كا ال بي. دونك انا هنا جبت لو بي رديته هنايا ولو في ام تولي في بلاصتو، يعني في سور بي égale KL fois VM sur 1 plus KLP. Ensuite درت المقلوب يعني تولي P sur V تولينا 1 plus KLP sur KLVM. دونك هذه هي هنا جوست زدت فككتها. دونك هذه هي لا لوا اللي تحفظوها واللي تخدموا بها في لي زيكزارسيس. P sur V égale 1 égale à KL pardon 1 sur KL fois VM plus P sur VM، يعني هذه اللي كنت حاطتها لكم هنا. دونك كيما قلت لكم اذا عطاوكم هذه في لي دوني ما تخدموش بها، تروحوا تخدموا بهذه، سوا تحفظوها سوا تعرفوا كيش ديروا لا ديمونستراسيون. دونك شوفوا نتوما اللي تجيكم سهله. دونك اون اوتر ريمارك كيما هنا قلت لكم في و الفي ام تقدروا تلقوهم متبدلين، يعني على حسب ليكزارسيس سوا تلقوا الفي سوا تلقوا الام سوا تلقوا الان، لا ميم شوز هنايا. دونك نتوما في ليكزارسيس تاعكم غادي يعطوكم ان طابلو. دونك هذاك لو طابلو فيه دي دوني، سوا تلقوا فيه بي وتلقوا فيه باردون لي فالور دو بي و لي فالور دو في. دونك اذا عطاوكم البي و الفي تجو ديريكتومون تخدموا بهاد لا لوا، مي بارفوا هادو لي بارامتر يتبدلوا. دونك في بلاصه البي سوا تلقوا سي يعني لا كونسونطراسيون، سوا تلقوا نون بلوتو تلقوا البي و بيان تلقوا سي، سي تو. وفي بلاصه لو في غادي تلقوا سوا لو ام سوا لو ان، يعني هضرنا قلنا بلي سي لو نومبر دو مول، او بيان تلقوا هذا لو في. دونك اذا كانوا عاطينكم لو سي، دونك شي الحاجه اللي غتبدل في القانون غادي هنا تولي سي وهنا تولي سي. اذا كانوا عاطينكم هنا الام ولا الان وبيان كو غادي تجوا في بلاصه وين ما كان لو في تروحوا تبدلوه بهذاك لو بارامتر. باغ اكزومبل تولي هنا ان وتولي هنا ان. دونك غادي نعطيكم ليكزومبل باش تفهموا اكثر. باغ اكزومبل في هذا ليكزارسيس فوالا هنا في لو طابلو راهم عاطينهم البي والفي. دونك وراهم عاطينهم هادو لي فالور باردون. دونك نتوما غادي تسحقوا هاد لي فالور، غادي نشوفوا كيش نرسموا بهم لي غرافيتو. مي في لا لوا بويسك عاطينكم البي والفي، دونك ديريكتومون سوا تكونوا حافظينها سوا ديروا لا ديمونستراسيون تاع لا بروميير ريلاسيون اللي هضرنا عليها. دونك تخدموا ديريكتومون بهادي، او بيان باغ اكزومبل هنايا ان بتي اكزومبل هنا راهم عاطينهم السي والام. دونك هنا في لا لوا تاعنا شي يتبدل، هنا تولي عندك السي وهنا تولي ام، هنا تولي السي وهنا ام وسي هنايا ام. دونك على حسب لو طابلو اللي يعطوه لكم ولي دوني اللي يعطوهم لكم. دونك انا دو بريفيرونس تبان لي تحفظوا هاد لا لوا وعلى حسب ليكزارسيس تقولوا تبدلوا غير في لي بارامتر. دونك هذا فيما يخص هاد لي لوا اللي تحلوا بهم لي زيكزو.
نفوتو la forme linéaire de l'équation de Langmuir. يعني هذا le titre غادي يجيكم presque la deuxième question في les exercices اللي غادي يقول لكم فيه calculer ou bien donner les constantes de Langmuir. donc هذه لا لوا تاعكم اللي هضرنا عليها ديجا. دونك هنا اللي ترسموا من يقولوا لكم donner les constantes. donc la question غادي تجي هاك ou bien يقولوا لكم calculer le volume maximal, le volume VM, يقولوا le volume maximal absorbé. donc غادي تجو اللي ترسموا هذا لو غراف اللي يكون P sur V en fonction de P. donc هنا هذه هي لا لوا P sur V واللي غادي في المنحنى ترسموها على محور التراتيب يعني Y. لو P اللي كانت عندنا هنا هي الإكس، هنا تجي بي. بارفوا تلقوا بي سور بي زيرو في لي دوني، يعني في لو طابلو اللي وريته لكم كيما هذا، يعني هنايا غادي تلقوا بي سور بي زيرو. دونك جو ديريكتومون تعوضوا هنا بي سور بي زيرو، يعني ما كانش اون ديفيرونس، يعطوكم بي ولا بي سور بي زيرو تمثلوها على حسب ما عندكم في لو طابلو. دونك هنا فاني اذا عطاوكم كانوا عاطينكم بي سور بي زيرو تجو تعوضوها هنايا في البسط كيما راها. دونك قلنا هنا اي هنايا اكس و 1 سور كا ال في ام، هنا انا مسمينها بيتا باسكو مادامين يقول لكم كالكولي لي كونستانت غادي تحسبوا الكا ال والفي ام. دونك هنا 1 سور في ام وسميناها الفا، يعني هي الميل. يعني مثلتها لكم هنا قلنا بي سور في en fonction de P ou bien P sur P0, ça dépend de le tableau اللي يعطوه لكم. donc alpha هي 1 sur VM. donc من يقولوا لكم calculer les constantes قلت لكم غادي يقولوا لكم les constantes هما ال VM و ال KL. donc la première chose اللي غتخرجوا alpha اللي هي الميل. بون تدو زوج نقاط من وتخرجوا الميل تاعكم tout simplement. غادي نشوفوها من بعد في les exercices. وبيتا ابري ما تحسبوا في 1 غادي تخرجوا الكا ال. دونك عندكم هاد لا فالور هنا يكونوا عاطينها لكم بلوتو مين ترسموا غادي تلقوا هاد لا فالور وعندكم الفي 1 دونك تخرجوا الكا ال بكل بساطه. دونك هنا كيما قلت لكم à partir de ces deux paramètres يعني الفا وبيتا on peut déterminer KL et V1. دونك كيما قلت لكم هذه presque تجي la deuxième question في les exercices. دروك نفوتو نعطيكم quelques questions اللي يجو généralement في la première question. donc هنا في l'exercice تاعكم que ce soit je sais pas BET ou bien Friedlich ou bien Langmuir presque la question الاولى في les exos تجي كيما هكا. donc soit يقولوا لكم discuter par exemple هنا نهضروا على Langmuir يقولوا لكم discuter la représentation par le modèle de Langmuir ou bien يقولوا لكم quel est le type d'absorption. pardon هنايا petite faute هنا عندنا l'absorption. ou bien يقولوا لكم montrer graphiquement que les résultats satisfont à l'isotherme de Langmuir. donc هنا الإجابة كيفاش تكون من يقولوا لكم une question من هادو par exemple discuter la représentation par le modèle de Langmuir ou bien montrer graphiquement que les résultats satisfont à l'isotherme de Langmuir. شنو غادي تروحوا ديروا؟ غادي ترسموا واحد لو غراف، هذا لو غراف يكون V en fonction de P ou bien هنا كيما قلنا راني نعاود فيها P sur P0. donc على حسب لو طابلو شيكون فيه. donc يكونوا عندكم لي فالور تجو ترسموا V en fonction de P. par exemple في Langmuir toujours غادي يخرج لكم لو غراف من هذا الشكل. دائما Langmuir لا ريبريزونطاسيون تاعه تكون بهذا الشكل دونك ما تتبدلش. اذا قالوا لكم هذه pour la question 1 et 3 discuter la représentation montrer graphiquement donc تجو ترسموا ديريكتومون. من يقولوا لكم quel est le type d'absorption فاني تجو ترسموا مي هنا بويسك دومونداو لو تيب d'absorption غادي تقولوا لهم سي لو تيب 1. بون هنا سبقت شويه الاحداث باسكو مازال ما شفناش لي ايزوتيرم دابسوربسيون غادي نشوفوهم بار لا سويت. مي حاجه اللي تعقلوا عليها توجور ليزوتيرم دو Langmuir هو لو تيب تاعه يكون تيب 1. هذه توجور وما تتبدلش
من تخرج لكم لو غراف بهذا الشكل تقولوا له لا ريبريزونطاسيون هذه تاع لونغمير، وتقولوا بلي لو تيب هو لو تيب 1. دونك هذه حاجه ما تتبدلش. نشوفوا لي ايزوتيرم دابسوربسيون. دونك حنا عندنا 5 تيب ديزوتيرم. il existe 5 تيب ديزوتيرم. دونك هنا غادي نشوفوهم ا بو بري اون جينيرال، ومن بعد نشوفوا لا ديمونستراسيون تاع كل وحده شا تعني، ou bien كل ايزوتيرم وش يعني لنا. دونك لو تيب 1 يجي كيما هاك، كيما راكم تلاحظوا توجور في ليزوتيرم، في هاد لي ايزوتيرم اللي نجبدوا بهم لي تيب كيما قلنا هنايا توجور، ولي لا كيسيون تاعهم باردون يجوا وحده من هادو، غادي ترسموا ال v en fonction de p ou bien le v en fonction p sur p0. دونك هنا كيما قلت لكم على حساب لي دوني، اذا عطاكم هنا p تعوضوا p، عطاكم p sur p0 ديروا لي فالور تاع p sur p0. لا ميم شوز هنايا. دونك هذه هنا متتبدل، ماشي قاعده سواء تلقوا v سواء تلقوا m سواء تلقوا n، على حسب لو طابلو اللي يكون عندكم في ليكزارسيس غادي ترسموا. دونك لو تيب 1 يكون كيما هاك، وقلنا بلي لو تيب 1 توجور هو ليزوتيرم تاع لونغمير. لو تيب 2 يكون الشكل تاعه كيما هكا. بون هنا عندنا ال1 كيما راكم تشوفوا، دونك يحبس عند ال1. لا ميم شوز بور لو تيب 3 غادي يكون بهذا الشكل. لو تيب 4 غادي يكون الشكل تاعه كيما هاك. هنا عندنا V1. دوك نهضروا على الاسقاط هذا شي يعني، ونشوفوا ثاني لو تيب 5. بون هنا عندنا ال1، هنا ثاني عندنا لو V1. دونك نروحو نشوفوا كل ايزوتيرم وشا يعني وشا لا ديمونستراسيون تاعه. بون نبدو هنايا بلو تيب 1. بون لو تيب 1 شا يقول؟ قالوا لنا سي لو تيب دو لونغمير. دونك قلت لكم ما عقلوا عليها توجور تيب 1 هو لو تيب دو ليزوتيرم دو لونغمير. لا فورم est hyperbolique et la courbe v en fonction de p sur p0 approche à une valeur limite constante. Ce type d'isotherme se rencontre lorsque le solide absorbe une seule couche d'adsorbant. يعني هنا لو تيب 1 غادي يكون من هذا الشكل. هنا عندنا v en fonction de p sur p0. قلنا بلي هادو يقدروا يتبدلوا. بون الشكل تاعه لا فورم elle est hyperbolique يعني من هذا الشكل. هنايا غادي يقعد في تزايد هاد لو غراف، كما زادت بي سور بي 0 غادي يقعد يزيد، مي غادي يوصل لنا لواحد لا فالور اللي سميناها لا فالور ليميت. دونك يعني غادي يثبت لنا في واحد النقطه، غادي يقعد في تزايد ومن بعد يثبت. من يثبت لنا هنايا نجمو نخرجو نديرو الاسقاط ونخرجو في ام اللي قلنا عليها قبيله اون كونستانت. دونك نتوما في لي زيكزارسيس من يقول لكم كالكولي لي كونستانت في ام اي كا ال، قلنا توجور تروحو ترسموا هذاك لو غراف، هضرنا عليه ديجا. قلنا غادي تجو ترسموا ديراكتومون هذا. قلنا الفي ام تخرجوها من الميل ومن بعد تجو تعوضوا هنا وتخرجوا البيتا. دونك هذه لا ميثود لا بلو يوتيليزي. مي كاينه ثاني هذه باردون، كاينه ثاني هذه. بون في لو تيب 1 قلنا غادي يثبت، من يثبت عند واحد النقطه تجو ديروا الاسقاط وتخرجوا الفي ام. يعني تنجموا تخرجوا الفي ام بدو ميثود، لا ميثود اللي وريتها لكم قبل وهذه. مي نتوما دروك مي غادي ترسموا في الورق المليمتري لي فالور ما غاديش يخرجوا لكم يعني بدقه. دونك دو بريفيرونس تستعملوا لا ميثود الاولى باه تخرجوا الفي ام باه تعطيكم اون فالور اكزاكت. دونك هذا هو ليزوتيرم دو لونغمير. وقالوا لنا سو تيب ديزوتيرم سو رونكونتر لورسكو لو سوليد ادسورب اون سول كوش دادسوربا. يعني هذا لو تيب وين نلقاوه من لو سوليد ينجم يادسوربينا اون سول كوش سيتو، يعني ما يادسوربيناش بليزيور كوش. وهذه لا تتفكروا قلناها في ليبوتيز الاولى تاع لونغمير. Donc نفوتو لو تيب 2. قالوا لنا لا كورب في en fonction de p sur p0
elle admet une asymptote pour P sur P0 égale à 1. C'est le type le plus fréquent et selon BET, la première partie de la courbe correspond à une adsorption monomoléculaire. Ensuite, il se forme une couche multimoléculaire d'épaisseur indéfinie. يعني هنا هذا هو le type 2. Bon, غادي يكون V en fonction de P sur P0. Bon, في le début غادي تبدا تشكل لنا غادي تبدا تصرى l'adsorption de quelques molécules. ومن بعد كون ما يزيد P sur P0 ويزيد لو في غادي تزيد تصرى لادسوربسيون. دونك هنا العكس تاع الاول قلنا لو سوليد غادي يكون فيه يادسوربينا اون كوش وحده، هنا غادي ادسوربينا بلوزيور كوش. يعني هاد لو تيب ما ينطبقش على لونغ مير ينطبق عليه لو تيب 1 فقط. دونك هنا يقعد فيه تزايد، غادي مين يجي عند بي سور بي 0 ايغال 1 غادي يحبس. مي ما نجموش نخرجو كيما لو تيب 1 لا فالور دو في ام باسكو ما عندناش نقطه يثبت فيها نيشان. سيغت غادي يقترب للواحد لا فالور تاع بي سور بي 0 ايغال 1 مي ما نجموش نخرجو لو في ام من هاد لو تيب. Le type 3. هنا قالوا لنا la concavité des courbes de ce type est tournée vers l'axe des ordonnées. يعني le volume, les quantités de gaz adsorbées croissent sans limite jusqu'à ce que P sur P0 tend vers 1. يعني هنا عندنا V تاني en fonction de P sur P0 غادي قالوا لنا بلي la concavité des courbes يعني التقعر هذا est tourné vers l'axe des ordonnées. يعني هذا التقعر راه جاي من جهة le volume داير من جهة l'axe هذا تاع les Y. وقالوا لنا les quantités de gaz adsorbées croissent sans limite. يعني la quantité الكمية تاع الغاز اللي تادسوربت تقعد في تزايد ما عندهاش حد اللي تحبس فيه. هنا تاني من تجي عند بي سور بي 0 ايغال 1 غادي تقعد تقترب مي ما نجموش نحدو الفي ام. يعني ما كانش اون فالور فريمون ثابته. كون جا عندنا هنا الدور باغ اكزومبل نجمو نخرجو لو في ام. هنا نو. وهنا تاني عندنا اون ادسوربسيون مولتي كوش. دونك le type 4, les isothermes de ce type sont semblables à celles de type 2. يعني هذا هو le type 4. قالوا لنا هذا le type يشبه le type 2. بون هذا هو le type 2 كما راكم تشوفوا. حشايه لهنايا يقعد قلنا فيه تزايد مي في le type 4 غادي عندها une valeur يثبت فيها. دونك تجي عند الان يحبس او ميم طون غادي يكون عندنا هنا يثبت عنده قيمه معينه يثبت فيها اي دونك نجمو نخرجو الفي ام. دونك كيما لو تيب 1 هنايا قالوا لنا دون سو كا il y a un remplissage complet de toutes les capillarités. يعني هنايا في الديبو تاع لادسوربسيون يعني من يكونوا لي فالور تاع البي سور بي 0 صغار يعني منا حتى لهنا المنتصف غادي تبدا تصرى لادسوربسيون. لي موليكول يكونوا بعاد ومن بعد يبداو يداوروا على هذا لو سوليد. مي من بي سور بي 0 لا فالور تاعها تزيد تقعد في تزايد تزيد يعني تجي في هذا المنتصف الزاوج غادي تصرى لنا لادسوربسيون ديريكت. يعني لي موليكول اللي كانوا برا غادي يدخلوا في لي زانترستيس يدخلوا لنا ديريكتومون في الثغرات. وقالوا لنا ان رومبليساج كومبلي يعني كاع الثغرات تاع لو سوليد يتعمروا بهاد لي موليكول يعني كاع تصرى فيهم لادسوربسيون. نفوتو لو تيب 5 le dernier type. هنا قالوا لنا les isothermes de ce type ressemblent à celles du type 3. يعني هاد ليزوتيرم du type 5 يشبه le type 3. بون هذا هو le type 3. بون هنايا عندهم نفس لا فورم مي كيما راكم تشوفوا هذا هنايا في تزايد ومن بعد يدور عنده قيمه غادي يثبت فيها. alors que le type 3 غادي يقعد في تزايد مي ما عندهش قيمه يثبت فيها كيما لو تيب 5. Donc هنا قلنا il ressemble à celle du type 3 par les valeurs les plus faibles. يعني من يكون P sur P0 les valeurs تاعها صغار يشبه le type 3. من les P sur P0 les valeurs تاعها يبدو يعني يكبروا يكونوا في تزايد يتبدل ما يوليش يشبه le type 3.
وهنا قالوا لنا il y a une condensation capillaire. في لو تيب 4 قلنا باللي في الديبي تاع لابسوربسيون في الجزء الاول لي موليكول يبدو يقتربوا من لو سوليد، ومن تجي في المنتصف الزاوج غادي تصرانا لابسوربسيون ديريكت، يعني يدخلوا في الثغرات. مي هنايا في لو تيب 5 غادي دي الديبي، يعني من البدايه لابسوربسيون تكون ديريكتومون في الثغرات. دونك هنا قاع الثغرات هنا عندنا اون كوندونساسيون كومبليت تاني، شايه هنايا يدخلوا ديريكتومون في الثغرات، ماشي يدوروا قبل يعني يقتربوا يقتربوا من السوليد من بعد كي ينجوا في المنتصف الزاوج يدخلوا في الثغرات. نو هنا لوبيراسيون تصرا ديريكتومون. دونك هكا نكونوا كملنا ليزوتيرم دو لونغمير. بون شفنا لي تيب ديزوتيرم، شفنا لي زيبوتيز، شفنا القوانين، وشفنا تاني التمثيل تاع ليزوتيرم دو لونغمير. بون لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نديرو ان اكزرسيس على ليزوتيرم دو لونغمير باش تفهموا اكثر. دونك à la prochaine fois ان شاء الله.